سلام. حقيقة في دقيقة. بزاف منا كنعطيو حكم مسبق بلا ما نعاشروا الانسان ولا نعرفوه. يعني الا كنا جالسين في شي بلاصة وكان شي واحد كيهضر بزاف كنقدروا نقولوا عليه قليل التربيه، ولا كان كيضحك بزاف كنقولوا عليه قليل الحيا، ولا لا كان ساكت وما كيهضرش كنقدروا نقولوا عليه هذا متكبر او لا ما عنده شخصية. اللي خصنا نفهمو ان كل انسان عنده شخصية مختلفة على انسان اخر، واخا يكونوا خوت وتوام ومزيودين من نفس الكرش. يعني بحكم فين كنتزادوا، فين كنترباو، فين كنقراو ولا ما كنقراوش، فين كنخدموا ولا ما كنخدموش، كل واحد مختلف. يعني الا داك الانسان ما باغيش يهضر فراه فقط ما باغيش يهضر، ولا لا داك الانسان باغي يهضر فراه فقط مولف انه يهضر وما يحشمش. عادي، خصنا نتعلموا نتقبلوا الاختلافات ديال الناس الاخرين وما نحكموش عليهم حكم مسبق لنغير سلوكنا.